بسم الله الرحمن الرحيم. انا اسمي محمد من المنيا، وانا بميل للتيار المعارض صراحه، وعايز ادافع عن المعارضه في حته ان هي دايما متهمه بان هم بلطجيه او ان هم بيخربوا. لان المعارضه لو بصينا من ناحيتين ان هي ناس بتنزل مظاهرات لان لها اهداف سياسيه، لما بيحصل البلطجه والحاجات دي الاهداف بتاعت المظاهرات بتضيع، ما بقاش لها اي تاثير. ولو انا مواطن عادي وبصيت ليه دوت بيحصل في المظاهرات المعارضه، هلاقي انا نفسي بكره تيار المعارضه. فمش من مصلحه المعارضه ان هي تنزل بلطجيه يخربوا او يكسروا او يحرقوا ويهجموا على القصر بالتحدي اطلاقا. لكن انا مع المعارضه في مطالبها، لان راح كذا واحد، راح الدكتور عبد المنعم ابو الفتوح، راح عمرو موسى، راح الدكتور محمد مراد، اتكلموا مع الدكتور مرسي، قالوا عن مطالبهم، اتكلموا عن الدستور، اتكلموا عن الحاجات دي كلها ومفيش اي استجابه. يبقى ما تجيش انت بعد ما ترفض الحوار والناس دي ما تاخدش برايها في اي شيء تيجي تقول حوار تاني وتالت ورابع. الحوار اللي بتتكلموا عنه، الناس دي ليها مطالب سياسيه، انا شايف ان هي مشروع. اي حد شايف انه ليه حاجه في البلد يتظاهر عشانها ده حقه، بس ان المعارضه تتهم بان هي البلطجيه ده غلط. انا ارقم من المنيا. انا شايف ان احنا ندي دلوقتي في انتخابات حصلت، انتخابات رئاسه، الناس اختارت الدكتور محمد مرسي والنظام القائم، فندي ليه المفروض ندي الراجل فرصه يشتغل 4 سنين، بعد كده ما نجحش يمشي بالصندوق زي ما جه بالصندوق. دي الحاجه الثانيه موضوع المظاهرات الكتير والمشاكل اللي بتحصل بحري، المفروض ما يحصلش الموضوع دوت، لان البلد واقعه اقتصاديا، خاصه ان اللي احنا عرفناه ان في 2 مليار دولار خسرتهم البلد في يناير اللي فات ده. فالمفروض نعمل كلنا، نشتغل مع بعض، ايدينا في ايد بعض، ما نسيبش بعض كده، ما يبقاش فيه الاختلافات السياسيه والمعارضه، لا المعارضه تتنازل بعض الشيء وتتحاور مع الرئاسه. ما ينفعش الرئاسه تنزل كذا مره تخلي المعارضه تيجي، ما حدش راضي يجي. فالمفروض احنا نبقى ايد واحده، كلنا نشتغل عشان البلد دي فعلا محتاجانا، لان لو فضلنا على الوضع ده مش ولا هيطلعنا قدام ولا هنفضل زي ما احنا، هنرجع لورا. دي المشكله. فاهم حاجه نبقى ايد واحده بس. شكرا.